اهلا ومرحبا بيكم في حلقه من حلقات معانا مفيش شخير. حلقه النهارده هنتكلم فيها على الشخير عند الاطفال. طبعا اطفالنا في سن من اول يوم لغايه سن 10 سنين طبعا اكبر مشكله عندهم بتقابلهم مشاكل الانف والاذن والحنجره. من ضمن المشاكل المهمه جدا هي مشكله الشخير. من اسباب الشخير عند الاطفال زي ما بيقولوا كده بايفار اكتر سبب يعمل شخير عند الاطفال هو اللوز واللحميه. اللوز واللحميه بس مش بس التهاب في اللوز وسخونيه يا دماغي ومصدع، لا، شخير الاطفال من الحاجات المهمه جدا. تضخم اللوز واللحميه من ضمن المشاكل الجبان والاعراض الجانبيه بتاعته بيعمل لنا ميه ورا الطبله، يعمل لنا الكلام مش مظبوط، يعمل لنا مشاكل المخاط اللي بينزل على الصدر، يعمل كحه ويعمل بلغم ويعمل مشاكل كتير جدا عند الاطفال. عشان كده الاطفال في السن دون دايما عندهم ضعف السمع شويه بسبب اللوز، عندهم تلعثم في الكلام شويه بسبب تضخم اللوز، عندهم على طول الطفل تلاقيه مناخيره زي ما بيقولوا كده رانينج نوز، على طول المناخيره سايبه على طول. طبعا للاسف الحاجات دي كلها بتتشخص ان هي حساسيه في الانف وحساسيه في الجيوب الانفيه، لكن لما بيروح لدكتور الانف والاذن بيعرف ان هي مشكله كبيره في اللوز ومشكله كبيره في اللحميه وبتسبب له شخير. عشان كده علاج اللوز واللحميه في السن الصغير لازم يروح دكتور انف واذن، وبالتبعيه ممكن كتير قوي وعاده بيقول له نعمل عمليه استئصال اللوز. بكده تنتهي حلقتنا، ونشوفكم في حلقه جديده من حلقات معانا مفيش شخير.